السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي السائقين، الشافعي يحييكم من النقطة الحدودية لقرقارات في اتجاه إفريقيا إن شاء الله، مبرزا لكم بعض المعاناة التي والإكراهات التي يعاني منها السائق المهني. معنا الآن السعد كبير ومغار يحكي لنا قد وقعت له في النقطة الحدودية. السعد كبير ومغار، تفضل أخويا مشكور. تحياتي. هذا مغار كبير السائق. انا اللي تعرضوا لي هذا البوليزاريو، تعرضوا لي وبكوا عليا بالشتم وكيسبوا وكيشتموا على حساب هاد الخريطه المغربيه. هي هنا من طنجه لكويره، وتلقاو ليا قال لك خصك تحيد هاد الخريطه. بقى كيسب فيا وهذا الى اخره، ما بغيتش نحيدها. جا عنده صاحبو قال لي خليه تيدور مورا التل، يعني تيدور مورا هاد الجبل. شوف راه الله اش بغاو يديروا تما، بغا يكريسيوني ولا الله اعلم. انا من جا عندي ما بغيتش نزيد، قال لي تعطيني الباسبور ديالك، ما بغيتش نعطيه ليه. جا بغا ياخذوا عندي الصحه، هربت ليهم، جيت لعند خليت الكامل تما وجيت عند الدرك الحربي المغربي، كنستشهد عندهم. صوروني وخداو الاقوال ديالي، ومن بعد من رجعت للكاميو باش نزيد نكمل الطريق، جا عندي قال لي الخريطه تحيدها. قلت له حيدتيها من تما، ما تحيدهاش من هنا، حنا مغاربه والصحراء مغربيه وعشاء الملك. ما خلانيش باش نكمل الطريق. رجعت، ردوني، جبدوا عليا السلاح وردوني، ورجعت هنايا الحدود ديال الكركارات. خداو ثاني الاقوال ديالي وصوروني الى اخره. ومن بعد مع العشيه كمل الطريق، راه صحاب المينا سوق يصوروا النيت وكل شيء، ولا المغاربه ديالنا ديال الطريق الحربي وهذا تلقاو ليا عاوتاني تما هما 7 هازين السلاح. قالوا لي غترجع، قالوا لي ولي 3 المرات، قال لي الا ما رجعتيش راه غادي نضربوا. هذا مكان، انا خفت ورجعت بحالتي، وهذا مكان. ودابا على حسب هذه الخريطه هذه، ها هي انا كتشوفوها عليها اللي قال لك حيدها. وهذه الخريطه حنا ما نحيدوهاش، حنا مغاربه والصحراء مغربيه وعاش محمد السادس، والله ياخذ فيهم الحق. هذا مكان. السلام عليكم.